الدرس ديال لي بروفيزيون هو من اهم الدروس اللي كاينه في لا كونطابيليتي جينيرال في الشابيتر ديال لي ترافو دو فان ديكزارسيس. وهذا الجزء كيتقسم من بزاف ديال الفروع غادي نشوفوهم بالتفصيل في هاد السلسله ان شاء الله ديال درس لي بروفيزيون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الأول الخاص بلي بروفيزيون من شابيتر ديال لي ترافو دو فان ديكزارسيس. دونك في هذا الدرس هذا غادي نعرفو شنو هي أول حاجة لي بروفيزيون، وبهذا ميمكنش ليا انني نبدا الفيديو قبل ما نذكركم ان فلاشين كاين جزء ديال لي زامورتيسمون مشروح بالديتاي، كل حاجه ممكن تطيح في بالك غادي تلقاها في هاد السلسله هذه اللي كتكون كيف ما كتشوفوا من 5 ديال الاجزاء. دونك الجزء الثاني من السلسله ديال ترافو دو فان ديكزارسيس غادي يكون خاص بلي بروفيزيون، والجزء الثالث غادي يكون خاص بلا ريغولاريزاسيون بيان سور ملي غنساليو الجزء ديال البروفيزيون. وفي هذا الجزء هذا غادي نشوفو في لي بروفيزيون غادي نشوفو شنو هما لي بروفيزيون. دونك نوسيون دو بروفيزيون غادي نشوفو بروفيزيون بور ديبريسياسيون، provision pour dépréciation de l'actif immobilisé, provision pour dépréciation des créances ou provision pour dépréciation des titres et valeurs mobilières de placement les HOMA, les TVP. وغادي نشوفو provision pour dépréciation des stocks. وغادي نشوفو كذلك les provisions pour risques et charges. دونك نبداو بديفينيسيون. دونك شناهي لا بروفيزيون؟ غنشوفو شناهي لا بروفيزيون. دونك لا بروفيزيون هي la constatation comptable de la diminution de valeur probable et non définitive de la valeur du patrimoine de l'entreprise. دونك شناهي؟ هي la constatation هو تثبيت او تأكيد اللي كنديروه في الكونطابيليتي ديال واحد ديمينيسيون اللي هي نقصان في القيمه probable يعني محتمله، ماشي مأكد منها، اي نون ديفينيتيف ماشي نهائيه. يعني كنقول نقدر نضيع في واحد القدر شويه، كنقول لا نقدر نضيع في واحد القدر شويه. دونك ماشي مؤكده، دونك probable وماشي نهائيه، نون ديفينيتيف de la valeur du patrimoine de l'entreprise، من قيمه ديال داك الباتريمون ديال l'entreprise. Alors, deux types de provisions. Maintenant, deux types de provisions. L'oula, il y a provision pour dépréciation. كنسميوها provision pour dépréciation. يعني واحد provision على واحد ضعف أو واحد الحاجة كتنقص. هي constatation comptable de la réduction de valeur d'un actif dont les effets ne sont pas jugés irréversibles. والtype الثاني هي provision pour risque et charge. هي constatation d'une charge probable, charge probable, d'un passif que l'entreprise aura à décaisser dans un avenir plus ou moins proche et pour un montant non connu définitivement. Estimation. Voilà. Donc, ملي كنقول provision pour dépréciation ou la provision pour risque et charge, راهما بجوجهم sont des charges ou bien des diminutions، يعني واحد النقصان في القيمة ديال واحد الحاجة عندي، فاهمين؟ بالنسبة للديبريسياسيون دونك هو النقصان في القيمة ديال واحد الحاجة عندي. دونك ردوا البال انها دان اكتيف، فوالا، dont les effets ne sont pas jugés irréversibles.
اما النوع الثاني اللي هو بور ريسك اي شارج، راه هو اون شارج بروبابل، يعني واحد الشارج كتحملها الشركه بروبابل مي دان باسيف. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. بروفيزيون بور ديبريسياسيون كنديروها على ان اكتيف، و بروفيزيون بور ريسك اي شارج كدار على ان باسيف que l'entreprise aura à décaisser، خاصها تخلصو dans un avenir، دونك خاصها تخلصو في المستقبل بلوز او موان بروش، يقدر يكون قريب يقدر يكون من بعد هاد العام، قل من عام كثر من عام، غنشوفو هادشي في القادم ديال الدرس. بوغ ان مونطون نون كوني ديفينيتيفمون، يعني واحد المونطون ما كنكونش كنقول غادي نخلص شي حاجه، ولكن مونطون ما نقدر نخلص 1000 درهم، نقدر نخلص 2000، نقدر نخلص 10000 درهم. دونك هادي هي مونطون نون كوني ديفينيتيفمون. دونك هذا هو الفرق ما بين لي دو تيب، عندنا وحده بوغ ديبريسياسيون ووحده بوغ ريسك شارج. بوغ ديبريسياسيون كدار على لاكتيف، دونك حنا كنعرفوا لاكتيف في البيلون شنو فيه، و بوغ ريسك شارج كدار على الباسيف، حنا كنعرفوا الباسيف شنو فيه. وعلى العموم شنو هي البروفيزيون؟ هو واحد ديمينيسيون او بيان واحد البيرت بروبابل، واحد الحاجه غادي نضيع فيها ولكن بروبابلمون، يعني ماشي ما متاكدش بلي راه غنضيع فيها. فوالا دونك هذه هي الديفينيسيون ديال البروفيزيون. ورد البال ان كاينه وحده بور ديبريسياسيون، وحده بور ريسك شارج، وحده كدار على لاكتيف، وحده كدار على الباسيف. دونك غادي نشوفو بروفيزيون بور ديبريسياسيون. Déclenchement, on constate la provision pour dépréciation quand la valeur actuelle d'inventaire، يعني كندوي على ملي كدار l'inventaire d'un élément d'actif devient inférieur à la valeur d'entrée. Donc شنو امتى كندير البروفيزيون؟ البروفيزيون كنديرها ملي كتكون القيمه ديال واحد الاليمون عندي في لاكتيف، القيمه ديالو الحاليه قل، دونك انفيريور، قل من القيمه ديالو باش شريتو. دونك بيان سور ما كندويش على لي زيليمون امورتيسابل، حنا قلنا ان في الدرس اللي فات ديال لامورتيسمون ماشي كلشي كتطبق عليه لامورتيسمون، وبالتالي داكشي اللي ما كيطبقش عليه لامورتيسمون غيطبق عليه البروفيزيون. كنا شفنا حالات، هنا هذيك الحاله اللي غتطبق عليها البروفيزيون اللي ما كتطبقش عليها لامورتيسمون، امتى كندير لها البروفيزيون؟ كندير لها البروفيزيون من لا فالور اكطويل ديالها، يعني السعر ديالها الحالي او القيمه ديالها الحاليه قل من القيمه باش شريتها. وكيفاش كنحسب هذا المونطون ديال البروفيزيون؟ المونطون ديال البروفيزيون كنديرو هو لا فالور دونطري موان لا فالور اكطويل. فوالا دونك المثال ديالنا قلنا عندي واحد الحاجه شاريها ب 100000 والعام دازت عامين ولا تساويه 50000. دونك شحال المونطون ديال البروفيزيون، شحال المونطون ديال الديمينيسيون، شحال المونطون ديال البيرت ديالي كنشد باش شريتها وكنقص منه لا فالور اكطويل، يعني غادي يعني 100000 غادي نقص منها 50000 غادي تعطيني 50000، وبالتالي لو مونطون دو لا بروفيزيون هو 50000. دونك انا غنقدر نضيع في 50000، ضيع انا في 50000، ولكن ماشي ضيع ديفينيتيفمون، قلنا انها كنقول رانا ضيع، فاهمين؟ ولكن انت امتى غتضيع فعلا؟ حتى الا بعتيها، اما هي طونكو مازال عندك راك انت ما ضيعش، غير كتقول رانا نقدر نضيع فيها، دونك بيرت بروبابل. دونك لي سو كاتيجوري دو بروفيزيون بور ديبريسياسيون. دونك هاد البروفيزيون بور ديبريسياسيون علاش كدار؟ دونك اول حاجه كدار على لاكتيف ايموبيليزي. غادي تجي غتقول لي ولا حنا راه لاكتيف ايموبيليزي شفناه في الدرس اللي فات انه كتطبق عليه لامورتيسمون. نو، الا شفتي الدرس مزيان ديال لامورتيسمون غادي تلقى ان كاينين سيغتان اليمون في لاكتيف ايموبيليزي ما كتطبقش عليهم لامورتيسمون. كمثال شفنا تيران، يعني التيران لامورتيسمون قلنا واحد بيرت اللي هو سيغتان، يعني انت غادي تضيع في واحد الحاجه كونطابلمون. اما تيران مثلا انت ما غتقولش انا التيران شاريه مثلا ب 100 مليون، العام الجاي غادي يولي غادي نخسر فيه 10 المليون. نو، التيران تقدر العام الجاي يتزاد الثمن ديالو، ويقدر العام الجاي ينقص الثمن ديالو. دونك هنا من القيمه تقدر تزاد تقدر تنقص،
ما كنقدرش نطبق عليه لامورتيسمون، كنطبق عليه بروفيزيون، حيت الا نقصات كيولي عندي اون بيرت، و الا تزادت ما كيكون عندي والو. هادشي غادي نشوفو. دونك كنديروه على لاكتيف ايموبيليزي قلنا، كنديرو على لي كريونس. دونك كيف كنقولوا حنا الكريدي اللي كنتسالو الناس، ماشي ديالي اللي كنتسال انا الناس. دونك كنتسال لي كليون، دونك حتى هو كندير عليه بروفيزيون، حيت كاينين دي كليون يقدروا يخلصوك يقدروا ما يخلصوكش، يقدر واحد يعطيك غير واحد النسبه وما يعطيكش نسبه اخرى. دونك هنا كتدخل في البروفيزيون. دونك لي كريونس، لي ستوك، لي تي في بي. دونك شنو هما لي تي في بي؟ هما لي تيتر، يعني كتشري نتايا واحد الاسهم، وديك الاسهم البورصه انت ما عارفش، يقدر يطلع الثمن ديالها يقدر ينزل الثمن ديالها. دونك هنا كنطبق عليهم حتى هما البروفيزيون. اي فوالا، وبهذا نكونوا سالينا الفيديو الاول ديالنا اللي كنا تعرفنا على شنو هي لا بروفيزيون اصلا، وشنو هما لي تيب ديال البروفيزيون. نتمنى ان الشرح يكون واضح، وكيف العاده اللي ما فهم شي حاجه يتواصل معنا، وان شاء الله غادي نحاولوا نمشيو دقه بدقه حتى نفهموا الدرس ديالنا كامل. الى ذلكم الحين والى فيديو اخر ان شاء الله، استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.